السلام عليكم مستمعينا الأعزاء. ندرس اليوم هو ديال الموفمون والحركة. درس الحركة. دونك غنشوف هاد الدرس هذا لا ريلاتيفيتي دو موفمون، يعني نسبية الحركة. من هنا غنتعرفوا على التراجيكتوار وهذا. دوزيام بارتي غنشوفوا repérage de la position d'un point ان موبيل. هنا نشوفوا هنا فاش كنهضروا على ريبير نهضروا على ريبير دي سباس مع ريبير دو طون، وغادي نتعرفوا على لا فيتاس دان بوين موبيل. من هنا نتعرفوا على لا فيتاس انستونتاني مع لا فيتاس موين والموفمون ريكتيليني. اون فوا ندرسوا واحد جوج نوعين من الحركه اللي هما الحركه المستقيميه منتظمة والحركة الدائرية المنتظمة، يعني موفمون ريكتيلين يونيفورم et le mouvement circulaire uniforme. إذا غنبداو لا بروميير بارتي هي لا ريلاتيفيتي دو موفمون. بريميرمون غنشوفو شكون هي ديفينيسيون بعدا، شكون هو ان موفمون بعدا. دونك on dit qu'un mouvement on dit qu'un corps est en mouvement lorsqu'il change de position par rapport à d'autres corps. إذا فاش كنقولوا بأن الجسم في حالة حركة إلا كان كيغير الموضع ديالو بالمقارنة مع أجسام أخرى، وهاد الأجسام كنعتبروها هي اللي كنسموها لي ريفيرونسيل، أبولي ريفيرونسيل. Et en fonction du temps. يعني الحركة فاش كندرسوا الحركة ميمكنناش نتحدثوا على حركة بدون ما نهضروا على الزمن. إذا الحركة دائما مرتبطة مع الزمن. هنا نرجعوا نشوف واحد الحالة ديال باش تفهموا هذا الريفيرونسيال. غنشوفوا ندرسوا مثلا ان بيس مثلا ولا ان تران. نقول ان تران القاطرة عندنا جوج أجسام، جسم A وجسم B، وعندنا ان كور سي. هاد الكور سي على الاكستيريور ديال لو تران، وهاد لو تران غادي دونك غنشوفو لو سونس دو موفمون. باش دايما كنهضرو على الحركة يعني الموفمون دايز، يعني التران كان هنا عاود تحرك لهاد المنطقة هادي في هاد المسار هذا، هاد التراجيكتوار ديالو. دونك التران بالنسبة لينا A إلا بغينا ندرسو الحركة ديال لو بوان A، دونك غنقولو بأن A et ton اش غنقول على ا بالنسبه لسي اي طون موفمون بارابور. فاش كنقول على بارابور اش كتعني ديك بارابور؟ بور ا سي، يعني هاد بارابور هو لو ريفيرونسيال. دونك شكون هو لو ريفيرونسيال ديالنا؟ هو السي، والجسم اللي هو في حاله حركه هو ا في حاله حركه بالنسبه لي سي. هاد الجسم A نفسه إلي كومون إلي بارابور A B مثلا. هاد اش غنقول عليها بالنسبة ل A بالنسبة لسي قلناها لي أو موفمون، اش غنقول عليها بالنسبة ل B إلي أو إيتو روبو. دونك هنا اش كنلاحظو هنا؟ إذا هاد الجسم هذا هاد في هاد الحالة راه صحيح وفي هاد الحالة راه صحيح، ولكن هنا كنهضروا عليه او موفمون. هذا ميم كور هنا إلي او موفمون، هنا إلي اون روبو. إذا هنا علاش هنا او موفمون هنا اون روبو؟ علاش هنا كنرتبطوه بواحد الجسم اللي هو كنسموه المرجع أو الجسم المرجعي أو لو ريفيرونسيال. دونك من هنا كتبين لنا النسبية ديال الحركة، لا ريلاتيفيتي يعني النسبية. إذا الحركة ما كنقدروش نقولوا بانها او موفمون ولا اون روبو الا بالرجوع الى لو ريفيرونسيال. دونك علاش كنقول النسبيه؟ الا مرتبطه بواحد الريفيرونسيال وحركته تتغير بلي ريفيرونسيال. الا بدلنا الريفيرونسيال كيتبدل نوع الحركه او الحركه كتتغير. اذا من هنا ديال عندنا في لا ديفينيسيون. دابا غنتقلوا على لا تراجيكتوار. دونك بور لا تراجيكتوار دونك نشوفوا بعدا لا ديفينيسيون. دونك لونسومبل هو شكون؟ لونسومبل دي بوزيسيون اوكوبي بار لو موبيل
par rapport à un référentiel au cours du temps est appelé trajectoire. Donc شكون هي التراجيكتوار؟ هو مجموع النقاط، يعني المواضيع التي يحتلها واحد الجسم. شكون هي موبيل؟ لو موبيل، قصدوا موبيل يعني لو كور اون موفمون، هنا كنقصدوا بها. لو موبيل هو لو كور اون موفمون بارابور ان ريفرون، يعني كيكون في حاله حركه بالنسبه لان ريفرون او كور دو طون، في مده زمنيه. اذا ديك المواضيع التي يحتلها جسم هذه كنسموها تراجيكتوار. مثلا واحد الجسم كيتحرك مثلا من هنا لهنا لهنا لهنا، دونك هذا كيتسمى سي اون تراجيكتوار. الا كان دار هذه الحركه عاوتاني هذه كتسمى سي اون تراجيكتوار. الا دار هذه سي اون تراجيكتوار، مثلا هذه كيتسموا لي تراجيكتوار، هو المواضيع التي يحتلها جسم في حاله حركه بالنسبه لجسم مرجحي وخلال مده زمنيه. دونك كاين عندنا مجموعه ديال لي تراجيكتوار. قالك سي لا تراجيكتوار اي اون دروات، يعني بحال هكذا مثلا هنا جسم، هذه المواضيع كنجمعوا هذه المواضيع، هذاك لونسومبل دي بوين كنقول اي اون دروات لو موفمون اي دي ريكتيليني. داكوغ، فاش نسمعوا ريكتيليني اش كتعني؟ كتعني بانها سي اون دروات. دونك لا تراجيكتوار هي سي اون دروات الا كان عندنا ان موفمون ريكتيليني. هنا دابا سي لا تراجيكتوار ني با اون دروات، اش كنقول هنا؟ دونك كنقولوا اون دي كو لو موفمون اي كورفيلينغ، كنقولوا عليه كورفيلينغ. مثلا ناخذ ان اكزومبل، مثلا ناخذ ان مثلا حركه اللي كتكون عندنا حركه دائريه، جسم كان هنا هاد المواضيع ديالو بليزيور بوزيسيون. فاش جمعنا دوك لي بوزيسيون عطاونا فاش جمعنا لي بوزيسيون اوكيبي عطانا واحد الدائره. دونك هنا كنقول له كنقول هنا مثلا كانت عندنا سي لا تراجيكتوار اي ان سيركل. اش كنقول هنا؟ كنقول لو موفمون هنا اي سيركولير. اش كيعني سيركولير هنا بالنسبه لينا؟ الا بغينا نهضروا على سيركول واش ندخلوه في كورفيلينغ ولا ريكتينغ؟ دونك هنا مادام هذا لا موفمون سيركول ني با اون دروات كنقولوا هنا سي ان موفمون كورفيلينغ. Donc, là, c'est un mouvement curviligne. Donc, le mouvement circulaire, c'est un mouvement curviligne. D'accord? Et on passe à la deuxième partie. Le cours, on va dire le repérage de la position d'un point mobile. Pour le repérage de la position d'un point M mobile. Donc, là, on va le repère d'espace, on va le repère du temps. غنبداو بالريبير ديسباس في لو كان ندرسو غير جوج الحالات، ما ندرسوش لان عندكم نتوما هاد العام بلا ما تخلقوا الدماغ ديالكم غتخدموا غير على جوج ديال الحالات، في الحاله ديالك ان موفمون ريكتيلين ولا في لو كا دان موفمون دون ليسباس. دونك لو كا دان موفمون كناخدو كنريبيريو دابا خصنا نشوفو داك لا بوزيسيون ديال شي جسم في حاله ديال الموفمون ريكتيلين. اشنو قلنا على الموفمون ريكتيلين؟ اللي كيكون sous forme d'une droite. D'accord? Donc هنا كنحاولوا مادام كيعطينا اون دروات اش كيكون عندنا؟ كيكون عندنا كنقدروا نمثلوا داك لا بوزيسيون داك نريبيريوه بواحد الناكس فيه لوريجين ديالو اللي هو او، وعندنا ان فيكتور يونيتير اللي هو اي. دونك هذا البوان هذا اي بوان كاين في شي جسم، مثلا هنا في هذه الدروات هذه مثلا نقولوا ام هنايا، مثلا نقولوا سا سي لو بوين ام. دونك بالنسبه لينا شكون هي او ام هنايا؟ شكون هي او ام بالنسبه لينا؟ شكون هي لا ديستونس هذه. شكون هي لا ديستونس هذه؟ نربطوا لها نقولوا هي لا ديستونس ديال عندنا ام، عندنا لابسيس ديالو هي اكس ام. كنقول لي زابسيس هما لاكس ديال لي لاكس دي زابسيس هو الافاسيل.
محور ديال الافاصيل. دونك اكس ام هنايا كتعطينا هاد لا ديستونس هادي، كنقول هذيك اكس كنحطو اكس فوا كوا فوا اي. هاي دونك او ام ايتيغال اكس. اكس هنا سي اون غروندور الجبريك، تقدر تكون نيجاتيف تقدر تكون نيجاتيف، تقدر تكون لهاد الجهه عاوتاني. الا درنا هذا هو لاكس، الا كانت عندنا ام في الجهه الاخرى غتكون عندنا مثلا ام بريم، مثلا غتكون اكس هنا عاوتاني اكس بريم، اكس بريم ديال ام بريم. داكور. دونك بالنسبه لينا هنا غتكون هنا كي غتكون هادي، هاد لا فالور هادي غتكون هنا هاد اكس ام كتقدر تكون نيجاتيف ولا تقدر بوزيتيف، ولكن في هاد الحاله مادام هنا هادي سي اون ديستونس كنقولوا بانها على حساب لو مومون. الا كان لو مومون لهاد الجهه دونك لا ديستونس كتكون اكس فوا اي. داكور. Donc, OM, donc, dans ce cas, donc la position de M est repérée par sa coordonnée X. Donc, on a la coordonnée X, M', le coordonnée de là, il y a XM, X'. Le coordonnée de M, il y a X, XM. Donc, par sa coordonnée X ou par le vecteur position. Quand tu mets la position, باش كنحددوا la position ديالو. إذا كانت عنده هنا غنديرو واحد إيكغيك إم عاوتاني هنايا. إذا كان في واحد لابوزيسيون أخرى كنعرفو، إذا باش كنعرفو لابوزيسيون إكزاكت ديال داك لو كور أو موفمون كنعرفوها بديك بهاد لي دوك بهاد جوج لي كوردوني مع الفيكتور أونيتير ديالو. صافي كنديرو هاد البرودوي هو اللي كيعطينا كنسميوها le vecteur position, où x est une grandeur algébrique. D'accord. Et on passe le cas d'un mouvement sur le plan. Donc le deuxième cas d'un mouvement sur le plan. Donc on choisit un repère, OIJ. عنده هنا اي اي جي سون لي فيكتور يونيتير. اش كيعني فيكتور يونيتير؟ يعني هادو كيعتبروا واحد في لا نورم ديالهم، وهذا كيساوي واحد. وهما علاش كنعتمدوا؟ باش كنعتبروا لا بوزيسيون ديالنا ديال لامبورت كيل بوين سور لو بلان لي او ريفيرونسييل. نعتبروا هاد الريفيرونسييل بحال اون طابل مثلا، كنقصدوا بحال عندنا اون هادي سي اون طابل بحال عطينا هذا هو الريفيرونسييل ديالنا هو سير لا طابل. ما الموفمون ثاني الموفمون ديال مثلا ديال اون فورمي، فهمتي؟ طلقتي واحد لا فورمي كتحرك، دونك كتعطينا مثلا تحركات في هذا. حنا ما بغيناش هاد لا تراجيكتوار كلها، اشنو بغينا فقط غير واحد لا بوزيسيون ديال شي بوين ام في ديك لا تراجيكتوار، واحد البوين ام. بغينا نعرفوا هاد ام هذا كيفاش غادي نرسلوا هاد البوين ام في ديك الحركه ديال داك الجسم مثلا. Donc, l'ensemble constitutif هذا كله كيتسمى l'ensemble كيتسمى c'est un repère d'espace. علاش فيه repère d'espace؟ فيه deux dimensions، فيه غير x و y. صافي لو بلان مثلا الطبله هنا ها y ها x. الا بغينا نشوفوا شي بوين هنا غادي نديروا الاسقاط على هنا والاسقاط على هنا. اذا هنا بنفس الطريقه غادي نخدموا هنايا، غنديروا لا بروجيكسيون دو x دو m sur l'axe des x. هذا لاكس ديال دي اكس كيتسمى لاكس دي زابسيس. دونك اش كنلقاو هنا؟ كنلقاو هنا اكس. دو ميم هنا اون في لا بروجيكسيون ديال ام على لاكس دي زيكغيك، كنلقاو هنا يكغيك ديالنا هنا يكغيك ام وهنا اكس ديال لو بوين ام. هذا كيتسمى لوريجين. دونك عندنا هنا بالنسبه لينا بغينا نشوفوا لا كيتسمى vecteur position. Donc OM هي اللي كتسمى الفيكتور بوزيسيون. هاد الفيكتور بوزيسيون الا بغينا نعرفوا هاد الفيكتور بوزيسيون يعني اش كيساوي لنا هاد الفيكتور بوزيسيون؟ كيعطينا يلي كنعطيوه سو فورم على زيكس على ايكغيك. يعني اش كتعني هاد اكس هنايا اكس ام؟ يعني اكس اش كتعني؟ يعني اكس ام فوا اي. وهنا عاوتاني ايكغيك الاسقاط ديالو على ايكغيك كيعطينا ايكغيك ام على في جي. دونك هنا دونك بالنسبه اكس ايكغيك سون كوردوني دو ام اي جي فيكتور يونيتير. باش كنقول يونيتير يعني انتيغال هنا لا نورم ديالهم. دونك
on repère la position de M avec ses coordonnées x, y, et par le vecteur position en M. Voilà. Le vecteur position en M, il y a x fois i plus y fois j. Donc, quand on a juste deux dimensions. Donc, OM, maintenant, je vais la racine carrée, après la racine carrée de x au carré plus y au carré. D'accord, on a le repère espace et on passe au repère de temps. Donc, de même que le repère espace, le repère de temps, donc on repère le temps par la date t. باش كنعرفوا بار واحد لا دات تي. مثلا الا بغينا نشوفوا شي حركه ما يمكنناش نهضروا شي حركه واحد المده زمنيه، خصنا نربطوها بواحد الزمان. مثلا الجسم كان في واحد اللحظه في هذا المكان، من بعد واحد اللحظه ثانيه واحد الفتره من الزمان كيقدر يكون في واحد المكان اخر. اذا هنا باش كنعرفوه بانه تحرك بارتباطه بالزمان. Donc on repère le temps par la date t. Pour cela on choisit un repère temps constitué d'une origine de date اللي كنربطوها هي t égale à 0. Donc باش كنعرفوا الزمان، مثلا نقولوا مثلا شي حافله مثلا انتقلت من واحد المكان لواحد المكان، مثلا انتقلت من نقولوا مثلا من فاس غاديه للدار البيضاء مثلا، ولا غاديه للرباط. دونك فواحد الا خدينا لو روبير ديال لو طون هو مكناس، ما بغيناش نحسبوه، بغينا نحسبوه حتى مكناس حنا غادي نحسبوه. دونك تي تيغالا زيرو تما هو في مكناس كنقولوا تي زيرو. اذا من بعد ساعه مثلا وصلت ابري اون اور، دونك تي زيرو تيغالا في مكناس تيغالا زيرو، في مكناس فاس في الرباط مثلا تي تيغالا اون اور، ستادير 3600 سكوند. دائما حنا هنا بالنسبه لينا ناخذ ان انستون، مثلا هنا تي ناخذ واحد المثال هنا ان انستون في حاله الساعه الواحده و30 ثانيه 30 دقيقه و3 ثواني 1 h 30 minutes et 3 secondes. هو نعتبروه هذاك هو التي زيرو ديالنا. حنا بغينا نبداو الحساب هنا. دونك من بعد واحد اللحظه واحد الفتره من الزمن ان انستون ديال 1 h 30 minutes et 35 secondes. دونك تي اش غادي تكون هنا؟ غادي نديرو هذا ناقص هذا، دونك هذيك لا بيريود. دونك ديك لا دات كنقولها هنا، دونك غتعطينا هنا مثلا 35 موان 3 هي 32 سكوند. داكور. دونك دائما بالنسبه لو طون لونيتي ديالو هو السكوند دائما في لونيتي انترناسيونال. وخصنا نفرقوا واحد جوج الحوايج بين لانستون، نميزو ما بين لا دات وكاين لانستون. داكور. دونك لا دات هي ديك المده الزمنيه اللي دوزات. مثلا لا دات هنا هي تيغالا تري ديك اللحظه فاش كيكون التاريخ ديال اللحظه. دونك في هذيك اللحظه هنا 30. دونك الا قلنا بغينا نديرو ان ريبير دو طون، هنا تي هنا زيرو، دونك ابري 30 سكوند 32 سكوند. دونك الجسم كان هنا ام في لو بوين لا بوزيسيون تي 1 ياك تي زيرو، هنا تي 1 راه وصل هنايا، من هنا لهنا. دونك ها كتسمى ديك لا بيريود ديالو. دونك هنا 32 سكوند. بالنسبه للانستون اش كيقولوا لانستون؟ لانستون هي اللحظه الزمنيه اللي كان فيها. مثلا هنا في اللحظه الاولى هنا كان هنا الجسم، في اللحظه الثانيه كان هنا، في اللحظه الثالثه غادي يكون هنا مثلا تي في هذه اللحظه. دونك كتسمى غير ديك الفتره فاش كيكون فيها هذاك الجسم في ديك اللحظه المعينه كتسمى لانستون. مازال غادي نطرقوا هذا الانستون في سورتو في لي فيتاس.